نلاحظ أن الفعل الثلاثي ائتوني وما شابهه من الأفعال التي ابتدأت بهمزتين، الهمزة الأولى همزة وصل، والهمزة الثانية هي همزة قطع ساكنة، والعرب لم تجمع بينهما ابتداء. لماذا قلنا ابتداء ولم نقل وصلا؟ نعم أحسنتم، لأن همزة الوصل ستسقط حال الوصل، وبالتالي ستبقى همزة القطع الساكنة، وسيرجع كل قارئ لأصوله في قراءتها. إذن قاعدتنا ستكون لجميع القراء دون استثناء حال الابتداء، فركزي معي. إذا اجتمعت همزة وصل وبعدها همزة قطع ساكنة، ماذا يفعل جميع القراء؟ الخطوة الأولى يقومون بحذف همزة القطع وإبدالها بحرف مد مجانس لحركة همزة الوصل التي قبلها. ما هي حركة همزة الوصل عند الابتداء؟ مرت معنا سابقا، وقد قلنا أن همزة الوصل في الأفعال تعتمد على حركة ثالث حرف في الفعل. إن كان ثالث حرف في الفعل مضموما ضما أصليا تضم همزة الوصل، وإن كانت عدا ذلك تكسر همزة الوصل. يعني إن كان ثالث حرف في الفعل مكسورا أو مفتوحا أو مضموما ضما عارضا نبتدئ همزة الوصل في ذلك الفعل بالكسر. ما هي الأفعال التي ضم ثالثها ضما عارضا؟ هي 5 أفعال فقط في القرآن الكريم، وقد ذكرناها، هي اقضوا، امضوا، امشوا، ابنوا، وإيتوا. إذن اتفقنا أن الخطوة الأولى هي حذف همزة القطع، والخطوة الثانية هي إبدالها بحرف مد مجانس لحركة همزة الوصل التي قبلها. فإن كانت همزة الوصل مضمومة عند الابتداء أبدلنا همزة القطع بواو مدية لأنه يجانس الضم الواو، وإن كانت همزة الوصل مكسورة عند الابتداء نبدل همزة القطع بياء مدية لأنه يجانس الكسرة الياء. وبالتطبيق على همزة الوصل التي ابتدأت بالضم قوله تعالى فليؤدي الذي اؤتمن أمانته، حال الوصل الذي اؤتمن أمانته، هذه لحفص ومن تبعه من القراء. أما من يقرؤون الهمزة الساكن بالإبدال وهم ورش والسوسي وأبو جعفر ووافقهم حمزة وقفا فلا ينطقون همزة القطع، وإنما يقولون الذي اؤتمن، الذي اؤتمن، فيبدلونها بياء ساكنة حال الوصل. إذن يتفق جميع القراء على الابتداء بمثل هذه الهمزات، وأما وصلا فيرجع كل قارئ لأصوله. فتكون القراءة حال الابتداء حذف الهمزة الثانية وإبدالها بحرف مد أوتمن. نلاحظ أن ثالث حرف في الفعل مضموم ضما أصليا تو. إذن كيف سنبدأ همزة الوصل؟ بالضم، وإذا ابتدأنا همزة الوصل بالضم أو سنتبع همزة القطع المحذوفة التي بعدها والتي أبدلت بواو ساكنة مدية فتصبح أو، فنقول أوتمين لجميع القراء، أوتمين ابتداء. أما وصلا الذي اؤتمن لحفص ومن والاه، الذي اؤتمن لورش ومن والاه من أهل الإبدال. وبالتطبيق على مثال آخر من سورة التوبة قوله تعالى ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني، نلاحظ كلمة ائذلي أيضا ابتدأت بهمزة وصل وتليها همزة قطع ساكنة. ننظر لثالث حرف في الفعل وهو الذال مفتوح، إذن كيف سنبدأ همزة الوصل؟ سنبتدئها بالكسر فتصبح إي، وسنحذف همزة القطع التي بعدها ونبدلها بماذا؟ بياء ساكنة فتصبح إي، يمد بمقدار حركتين لجميع القراء. إذن سنقول عند الابتداء إيذلي، إيذلي. وصلا من يقول ذلي، يقول ذلي لحفص وأهل الهمز. وأما لورش وأهل الإبدال من يقول ذلي، يقول ذلي. والتطبيق الأخير هو على فعل ضم ثالثه ضما عارضا في سورة الأحقاف من قوله تعالى أم لهم شرك في السماوات ائتوني. عند الابتداء نلاحظ أن ثالث حرف الفعل ضم ضما عارضا، إذن سنقوم بكسر همزة الوصل حال الابتداء، وبالتالي سيتبعها ياء مدية ساكنة إي، إيتوني عند الابتداء لجميع القراء. أما وصلا في السماوات ائتوني لحفص وأهل الهمز، وأما لورش وأهل الإبدال في السماوات توني، توني.